قسما بالله متعة، متعة لا حدود لها والله العظيم. برشلونة يلعب بهالأداء بهالمباريات اللي مقدمها هلا حاليا، قسما بالله بينافس على كل البطولات، كل البطولات بكون أولوية، هو الأولوية. ملا بيدري، ملا بيدري، يبدا واحلى يا بيدري. شو هاد؟ والله متعة، والله متعة متعة متعة. برشلونة بهالأداء أنا بشوفه يا معلم بياخذ كل البطولات. هيدا الأداء يلي بقدمه إذا ضلوا هيك برشلونة بياخذ يا معلم سداسية، سداسية من أول دقيقة من المباراة، من أول دقيقة، وحارقين وحرقة. أتلتيكو مدريد من أقوى الفرق بالعالم هلا حاليا، واحد من أقوى الفرق يلي كاسح كل هالفرق يلي قدام كل آخر مباريات. ما عم يتنفس، مش معمل هجمة، ما عم يتنفس. برشلونة ضاغطه من أول دقيقة لهلا، حرقه حرق. هيدا الشعار، هيدا النادي، حرقه حرق. استمتعوا بهذا البيدري.